عزيز سلامتنا كاب استوديو تلفزيون اريسات يبصحكم كبرات سمعتنا نساعة تدالو زينا سعيب وقربي زينا زغرب لكم محمد اسماعيل حسنا مكتال مجمرا قن عرس زينا قال بوليتيكاويان قجلتات إثيوبيا زسقمو زلو مريت قربتهم نايم منزع هرفانن كحسابن كسجر زي بلو قيح مسمر مخانو من السريزينا إرتراها تنقيقو داويت إساق كم حدا زنو حز تأثر غازيتانيا أبا هقراو مدرخ يذكر أب تقرأي دكتور دبرت انزر كوام عصر شمون تلعلوات مرحتي بقابان مصنات عالد تخصيصهم بجام محدار تقرأي قال أبيات صحفة ميديان كوميشنن منغستي فدرالن كلن أمحاران معراب تقرأي أكال كللاو منغستي أمحارا جيروم يقولصو مهلاوم كسيسو أب كلل أوروميا كتما أداما من إسيات بحندبت بحالتها زتتا كي أسرو بمسقع نقوبو زخون غنزب حيزوم كنقساقسو جميروم مراح السودان حدش منستر كابيناوي قدياتن مراحي منغستن مزيزو أب كتما نيروبي أبال بايتو كينيا بتعيد تقتيلو زوزراتو يسعب قال بوليتيكاون قجلتات إثيوبيا زسقمو زلو مريت قربابتهم نايم منزع هرفانن كحسابن كسجر زي بلو قيح مسمر مخانو من السري زينا إرترا تنقيقو زرو وكيل ريسات قال بوليتيكاويان قجلتات إثيوبيا زسقمو زلو مريت قربابتهم نايم منزع هرفان زلعال بوليتيكاوي رخصتن كحسابن كسجرن زي بلو قيح مسمر مخانو من السري زينا إرترا تنقيقو منستري زينا إرترا آتو يمان قبر مسكال تمالي 30 ميازيا أب إكس أب زسفرو ترير صحف أب زوانزي اتحادقنيا والفن سبلان قال بوليتيكاويان قجلتات إثيوبيا أب زوريا بلاش متغلليش كركر كمزلو بمملكات حدا جيزي بتري بموت وات زغرب بمحر دنقرنان عشنة زتمال أهرفان كال جيزي دما تاريخاون حقاون بزمسل ناي ملحست أبقان من مخناي بزفتن حتتاتات لأولاوي قزقات ناي قربيت حقر ناي ممنزع مرزام أجندا يدفع اللو خمزلو أنا تسيرو أب مودعتا كا أفيماني نمأليا زي بلو جيزي خنقبرو خمزت أناحنا إزح المزي زلع على بوليتيكاوي رخصتن كحسبن كسقرن زي بلو قيح مسمر مخانو آتريرنا خنقلس اندلي إلو داويت إساق كم حدا زنو حز تأثر غازيتانيا أبا هقراو مدرخ يذكر زوزرو وكيل ريسات نعسران 4 عامت بزي فتح الفردن أب محيور سرعة هقدف زركب غازيتانيان دلاسن إرتراوي شولناوي داويت إساق أب مدلاو نايتي نمبل 30 كلتن عامت زكر أهقراوي بعال حرنت برس كم حدا نزلوحة عامتات استأثر غازيتانيا سمو أب جاستيس وول استبهله عبس ليلا أب كتما لندن تتبكيعو يذكر كمزلو ب30 ميازيا 2025 كابتبوتا زمس غازيت أوي مجلسي حبيرو مزي تتحيزو محزنة سبقاوي مسلات استبهله أب سيفيكاوي ناتنتن حرنتن حساب كمجلسنا الهيبوز طابق والدب مسكال اوت استفلاليا تطابقتي مسل دق سبات زخونا والدباتن من قسقاساتن بمشراخ أب درو أهقراوي معلتي برس أب لندن سلماوي سلفين مكيادي الشباشب كمزلو اتمقلتي بتوساقي رديو أب تزكاير سلماوي سلفي بسئلي داويتي ساق تماخيلو لاي 10 حدين نوح عامتات استأسرو غازيتنياتات أسائل حموش تميت رقمت أبزلو وسليدات تتقيعو نابع انت هزبق قرب مخانو تفليتو زحالف عامت أب سانتياغو تشيلي أب ستنبلة أهقراوي بعال ناسنت برس نيرترا وكيلا أدمنبر ساتلايت تلفزيون إريسات دكتور سابا تسفى يوهانس تخافيلا منبارا يذكر أبتي أقات أمي دكتور سابا داويت إساق حويسكا نتو من 23 عامتات مملأتها نحقن فتحن دوس لزبالو تراي أب تحت محايور سرعة إرترا زلو غازيتنياتات إرترا نمفتاح علم بمتحببار دو كتبل أسماتهم كتصوعن نوعلتهم أفلطو كتبل تسويعت جيرانيرا مبل 30 كلتن عامت سنبلها قراوي بعال حرنت برس زمت 3 قنبات كلتشان إسران حموشتن كبعاليو أب تقرأي دكتور دبرت انزركم عصر شمون تلعلوت مراحتي بقابن مصنات عالد تخصيصهم زرزرو وكيل ريسات
ኣብ ትግራይ ኣቦ መንበር ሕወሓት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ዝርከቦም 18 ላዕለዎት ፖለቲካውያንን ወተሃደራውያንን ሓለፍቲ ብገበን ምጽናት ዓልየት ከም ዝተኸሰሱ ቲክቫህ ኢትዮጵያ ሓቢራ። እቶም ዝተኸሰሱ ሰባት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል፣ ኣቶ ጌታቸው ኣሰፋ፣ ኣቶ ጌታቸው ረዳ፣ ወይዘሮ ፈትለወርቅ ገብረ ዝጋቢሄር፣ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ፣ ሌተናል ጀነራል ጻድቃን ገብረ ትንሳኤን ዝርከብዎም 18 ላዕለዎት መራሕቲ ፖለቲካን ሰራዊትን ትግራይ ምዃኖም እቲ ምንጪ ሓቢሩ። እቲ ብ29 ሚያዝያ 2025 ናብ ፌደራል ፖሊስ ኮሚሽንን ጠቕላሊ መምርሒ ምርመራን ገበንን ዝቐረበ ጽሑፋዊ ክሲ ተኸሰስቲ ካብ ጥቅምቲ 2020 ክሳብ ጥቅምቲ 2022 ኣብ ዝተኻየደ ደማዊ ኩናት ትግራይ ብፌደራል መንግስቲ ኣብ ልዕሊ ዝተመደቡ 64 ሓለፍትን ሰራሕተኛታትን ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ገበን ምጽናት ዓልየት ኣካይዶም ዝብል እዩ። እቲ ክሲ ብኣቋጻጽራ ግእዝ ካብ ጥቅምቲ ክሳብ ሰነ 2013 ብፌደራል መንግስቲ ኣብ ዝቆመ ጊዜያዊ ምምሕዳር ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ፍትሒ ኮይኑ ብዝሰርሕ ምሁር ሕግን ጠበቓን ኣበራ ንጉስ ከም ዝቐረበ እቲ ጸብጻብ ኣነጺሩ። ብሰንክቲ ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ቐጻሊ ፖለቲካውን ሕጋውን ውድቀት ኣብ መንጎ መንግስቲ ፌደራልን ምስ ሕወሓት ዝተሰለፉ ውድባትን ወጥሪ ከጋድድ ከም ዝኽእል ተዓዘብቲ ብመንገዲ ማሕበራዊ መራኸቢታት ይገልጹ ኣለዉ። ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ገለ ኣብያተ ጽሕፈት ሚድያን ኮሚሽንን መንግስቲ ፌደራልን ክልል ኣምሓራን ምዕራብ ትግራይ ኣካል ክልላዊ መንግስቲ ኣምሓራ ገይሮም ይገልጹ ምህላዎም ከሲሱ ዝርዝሩ ወኪል ሪሳት። ጊዜያዊ ምምሕዳር ክልል ትግራይ ብገለ ኣብያተ ጽሕፈት ሚድያን ኮሚኒኬሽንን መንግስቲ ፌደራልን ክልል ኣምሓራን ምዕራብ ትግራይ ኣካል ክልላዊ መንግስቲ ኣምሓራ ምዃኑ መልእኽቲ ይዝርግሑ ኣለዉ ክብል ከሲሱ። እቲ ጊዜያዊ ምምሕዳር ብ30 ሚያዝያ 2025 ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ከምዚ ዓይነት ተግባራት ናብ ግጭት ከብጽሕ ዝኽእል ኣዝዩ ሓደገኛ መግለጺታት ምዃኑ ከም ዝገለጸ ሬድዮ ዋዜማ ሓቢራ። ትካላት ሚድያን ኮሚኒኬሽንን ክልል ኣምሓራ ኣንጻር ስምምዕ ፕሪቶርያ ካብ ዝሰርሐኦ ዘለዋ ስራሓት ክቁጠባ ዝሓተተ ጊዜያዊ ምምሕዳር ክልል ትግራይ መንግስቲ ፌደራል ነቲ ጉዳይ መርሚሩ መኣረምታ ስጉምቲ ክወስድን ስምምዕ ፕሪቶርያ ሙሉእ ብምሉእ ንምትግባር ሓላፍነቱ ክስከምን ኣተሓሳሲቡ። ኣብ ክልል ኦሮሚያ ከተማ ኣዳማ መንእስያት ብሃንደበት ብሓይልታት ጸጥታ ከይእሰሩ ብምስጋእ ንጉቦ ዝኸውን ገንዘብ ሒዞም ክንቀሳቐሱ ጀሚሮም ዝርዝሩ ወኪል ሪሳት። ኣብ ክልል ኦሮሚያ መንእስያት ከተማ ኣዳማ ኣሸበሸብ ብሓይልታት ጸጥታ እንተተገፈፉ ከፊሎም ምእንቲ ክገላገሉ ንጉቦ ዝኸውን ገንዘብ ሒዞም ክንቀሳቐሱ ከም ዝጀመሩ ቢቢሲ ሓቢሩ። መራሕቲ ወረዳታት እታ ከተማ ንሓይልታት ጸጥታ ክንደይ ሰባት ክኣስሩ ከም ዘለዎም መምርሒ ከም ዝሃብዎም ምንጭታት ናይቲ ከባቢ ንቢቢሲ ሓቢሮም። ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ኢትዮጵያ ኣብ ወርሒ ሕዳር ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓይልታት ጸጥታ ነቶም ሚኒስትሪ ምክልኻል ኢትዮጵያ ካብ ዘድልይዎም ተዓለምቲ ወፃኢ ብሓይልታት ጸጥታ ብሓይሊ ዝተኣስሩ ሰባት ንምውፃእ ካብ ስድራ ቤታቶም ብዙሕ ዝበለ ገንዘብ ይኽፈሉ ከም ዘለዉ መርሚሩ ከም ዝረኸበ ገሊጹ ምንባሩ ይዝከር እዩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣብ ዞባ ጅማ ከተማ ጅማ ዝርከቡ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ኩሎም ንምህነፂ ቤት ጽሕፈት ሰልፊ ብልጽግና ዝውዕል ካብ ወርሓዊ ደመዞም 30 ሚእታዊት ንመንግስቲ ክህቡ ይግደሉ ከም ዘለዉ ሬድዮ ዋዜማ ዘዘራረበቶም ሰራሕተኛታት ገሊጾም። እቲ ገንዘብ ካብ ኩሎም እቶም ኣብ ላዕለዋይ ማእኸላይ ታሕተዋይ ጽፍሕታት ዝርከቡ ሰራሕተኛታት ከም ዝቑረጽ እቶም ምንጭታት ሓቢሮም። ሓለፍቲ ኩሎም ኣብያተ ጽሕፈት ብ29 ሚያዝያ 2025 ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ኣብ ትሕቲኦም ንዝርከቡ ሰራሕተኛታት መብርሂ ከም ዝሃቡን መብዛሕትኦም ገንዘቦም ክቑረጾም ክፍርሙ ከም ዝተገደዱን ኣረዲኦም። ገለ ትሑት ደሞዝ ዘለዎም ሰራሕተኛታት ግን ነቲ ውሳነ ተቃውሞኦም ከም ዘስምዑን ከይፈረሙ ካብቲ ኣኼባ ከም ዝወፁን ምንጭታት ሬድዮ ዋዜማ ሓቢሮም። መራሒ ሱዳን ሓድሽ ሚኒስተር ካቢናዊ ጉዳያትን መራሒ መንግስትን መዚዙ። ኣቦ መንበር ልኡላዊ ቤት መኽርን ኣዛዚ ሰራዊት ሱዳንን ጀነራል ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ኣምባሳደር እቲ ሃገር ኣብ ስዑዲ ዓረብ ንዝነበረ ዳፋላህ አልሓጅ ዓሊ ዑስማን ሚኒስተር ካቢኔኣዊ ጉዳያትን መራሒ መንግስትን ገይሩ ከም ዝሸሞ ሱዳን ትሪቢዮን ሓቢሩ። ዑስማን ካብ 1980 ጀሚሩ ኣብ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ብዝተፈላለየ ሓላፍነታት ከገልግል ዝጸንሐ ኮይኑ ወኪል ሱዳን ኣብ ሕቡራት ሃገራት ከምኡውን ኣብ ፈረንሳን ካልኦት ሃገራትን ኣምባሳደር ኮይኑ ዝሰርሐ ምኩር ዲፕሎማሰኛ እዩ። ድሕረቲ ብ25 ጥቅምቲ 2021 ዝተፈጸመ ዕልዋ መንግስቲ ድማ ምክትል ጸሓፊ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኮይኑ ተመዚዙ። ድሕረ ታሕሳስ 2023 ድማ ኣምባሳደር ሱዳን ኣብ ስዑዲ ዓረብ ኮይኑ ተሸይሙ።
لولاوي بيت مخري حدش منقستن مقام أبز حسب اللزل أوان أبز قربا أوان بمسرة ببيت مخري منسترات زقرب حساب منستر قديات وصاي نبر علي يوسف زركبهم حيالو منستراتن أم حضرتن كابسلتانهم كمز عليهم زذكريو بمساقاقري حقاقي أكل لحرز قرب اللبوا لولاوي بيت مخري نقدماي منستر كشي من كرفتن بزخقلو ملكعو منقست سودان نتقواماوي سند بعسرة الشعة لكاتيت كمزم محايشو يفلت أبتز تقبر من محياشات هاقراوي مردا انت زي تبتيحو وي مرجا انت زي تخايدو كاب عسران سلستن لكاتيت كلتشان عسران حموشتن جميرو أبوك عوقا زي تاخا بستحات ملون لحر اتمساقاقر اوان ناب سلاسان شعة نوارح خنواح توسينو بخال وقن مراحي سراوي السودان عبد الفتاح البرهان دبلومات دافله الحج علي عثمان جزاوي قدامي منستر جيرو شيمو خمزلو رويترز ب3 ميازيا حابيرو بزي كازي ابو منبر مسغاغري لولاوي بايتو سودان جنرال البرهان امباسادر عمر صديق منستر قديات وصا جيرو خمز مززو مغلصي نايت بيت مخري افليطو اب كتما نيروبي ابال بايتو كينيا بتأيد تقتيلو زوزرو وكيل ريسات اب رأس ختما نيروبي ب3 ميازيا مشت حد ابال بايتو كينيا بموتر بشكلتا بزق عزوز نبرو عطقات بتأيد كمستقتله معكنات زينا كينيا بمتقاس رويترز حابيرو اب معرب كينيا نزركب مرجع زوبا كاسيبول نزو كل ابال بايتو تشارلز ويره بموتر بشكلتا بزعبوز نبرو خلت عطقات بتأيد كمستقتله سيتيزن تي في حابيرا حدا خبتم عطقات كاب موتر بشكلتا وريدو كاب قرب رحقات توكيسو خمس قتلو اتا معكن زينا انصيرا اتا ابال بايتو لاب هوسبيتال اب زمر حلوز نبر اوان كمز موتن مراح مكينو اوغن كاب تحدغا خمس دحانن تغليصو ويره ابال نايتي بقديم بوليتيكنيا رايلا اودينغا زمرح تقاوم سلفي ODM كوينو اب زحلفه مرجا ناي 2022 بويليام روتو 5 سعر زذكريو أورينغا أفلمان وصيت نايت مرجع تقاومو كوانت نبره لحيروغنا مسرطو سممع بمفتار نكينيا زشغلو قدات مفتاح مس منقست تحابابيرو يسرح خمزلو يفلت تشارلز أونغ أوند ويري بتيت دحر مقتالو مراحتي تقاومتي قلطفن زي شراون مرمرا خكايل تسوي عملو بوليس لومي حاموس حدا قنبت نقو أبزهابو مقلتي اتقتلت بوزبي خمزي تفتسما مرتعوتات بأقو خمز أمتو قليتو كرا سمعتنا نلوم استدالو زينا أجو استزازي ملو بجسره مدباتنا نحاتكم كساب زمت السلام ودقعون خلنا سلام